احسن طريقه واسهل طريقه باش انك تخلص الطاسه. انا شخصيا كنمشي لل cajero ديال CaixaBank، كناخذ معايا 40 اورو. كتوصل، كتبرك في l'écran، تختار اللغة اللي انت مناسباك، كتساين واحد شي شويه، كدير pagos en efectivo. من بعد ضروري خص يكون عندك شي نمره ديال Bizum. كتبرك في l'option ديال code-barres، كتحاول تجيب داك ال code-barres direct مع السكانير اللي كاين في ال cajero، مع كتحطو كيتسكانا، كتكونفيرمي، كتكتب شحال ديال الفلوس غتلوح ليهم في ال cajero وكدير النمرة ديال Bizum. ماشي ضروري تكون النمرة ديالك، تقدر تكون النمرة ديال شي واحد صاحبك او شي واحد من العائله، المهم يكون عنده Bizum. كتاخذ الفلوس، كتحطهم في ال cajero، كتساين حتى تقرصهم، تاخذ من عندك الفلوس وكتساين. صافي، فاش كتساين ديك الساعة في البلاصة كيصيفطو Bizum صرف لديك النمرة اللي نتايا حطيتيها تماك. صافي، من بعد كتكونفيرمي وكتساين باش يخرج ليك ال reçu. فاش كيخرج ليك ال reçu كتزيدو على الطاسه ديالك وكتصيفطو للمحامي ديالك هو و la copie اللي مكتوبة فيها para la administración لتحت على اليمين. كاين طرق اخرى في cajeros وحدين اخرين، ولكن انا شخصيا اسهل وحده كتجيني هي هذه. الله يسهل الامور والله يفرحكم.